السلام عليكم الشباب، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اذا ان شاء الله مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا لا فيديو غنهضروا ان شاء الله على واحد السيت اللي مهم بزاف بالنسبه للوبسيون اوتوماتيك و لوبسيون الكترونيك. دونك هذا لو سيت كونسيرنون les examens. Donc ce qu'on nous intéresse dans cette vidéo, c'est l'examen. Donc هذا السيت فيه ديال les examens, ديال les questions à choix multiples, les QCM. سيرتو بالنسبه لصحاب الالكترونيك تقريبا بحال داكشي اللي كديروا نيت، نفس داكشي اللي كديروا في ليكزامان فينال. والعام الفايت راه تحطوا السبعه ديال لي كيستيون من هاد السيت تيل كيل سون، يعني كما هما كما محطوطين في هاد السيت تحطوا في ليكزامان. والا كنتي نتايا ولا انت اللي كتشوفني دابا، يمكن لك انك تهز ليكزامان ديال العام الفايت ديال 2019 العام الفايت وغتشوفو، تقلب عليه وتدخل هاد السيت وتشوف هاد لي كيستيون هنايا وتقارن وغتشوف الفرق، تشوف لي كيستيون اللي تحطوا من هاد السيت هذا. اذا بقاو معايا ان شاء الله بعد الفاصل ونواصل. فالسيت ديالنا سميتو فابريس ساينس، يعني غتمشي لاي متصفح عندك، كو سوا جوجل ولا كروم ولا اي متصفح عندك. المهم في الغالب تيخدم الاكثر تيخدموا بجوجل. غتمشي للمتصفح جوجل، النافيغاتور جوجل، وغتكتب فابريس ساينس. غتكتب فابريس ساينس، السيت هو هذا لو سيت فابريس ساينس كما تشوفوا هنايا. وبالنسبه الى كتبتي فابريس ساينس وما طلعش لك، راه غنخلي لكم هذا اللين في الديسكريبسيون ديال لا فيديو، ديال لا فيديو الديسكريبشن ديال لا فيديو، غنخلي لكم هذا اللين هذا. فالسيت سميتو فابريس ساينس كما كتشوفوا هو هذا كما مكتوب هنايا، غتكتبوه. واللي ما لقى شي مشكل باش انه اكسيد عليه ولا يدخل ليه، يمشي للديسكريبسيون ديال لا فيديو يدخل ليه من تما نيشان، غنحطوا لكم تما. اذا غنكليكوا على السيت هذا وغندخلوا بحال ما هكا. اذا في هذا السيت راه كاين تقريبا راه فيه بزاف ديال لي موديول وفيه بزاف ديال الحوايج، يعني كنتسنى دابا يدخل السيت مع كونيكسيون شويه ثقيله. حنايا اللي تيهمنا في هذا السيت هذا هو اليوم في هذا لا فيديو اننا نشوفوا لي زيكزامبل ديال لي كيستيون اللي كيتحطوا لكم في ليكزامان ديال لوتوماتيك في ليكزامان فينال. اذا كما كتشوفوا السيت هو هذا. فكما كتشوف معايا راه فيه بزاف، فيه الالكتريسيتي، الالكترو تكنيك، الالكترونيك، فيه الميكرو كونترولور، فيه الالكتروستاتيك، المغنيتيزم، لوبتيك، كاين بزاف. وكاين فيه حتى المات ابليكي وماتلاب، وفيه حتى لي لونغ دو بروغراماسيون، سيغتان لونغ دو بروغراماسيون باغ اكزومبل بي اش بي و بايثون ايتترا. الوغ هذا السيت سميتو فابريس ساينس. نشوفوا هذا سميتو ديال هذا السيت هذا. Bonjour, je suis enseignant. J'ai créé ce site dans un but éducatif. Donc avec les site هذا لهدف تعليمي. Vous y trouvez une sélection de cours et de travaux personnels. هو تيشرح لكم دابا داكشي اللي كاين في هذا السيت dans les domaines de la physique, du génie électrique et de l'informatique et du mathématique. Tout ce que vous avez dans ce site هو انه فيه surtout الفيزيك génie électrique وفيه l'informatique et mathématique. Alors bon visite. حنايا ce qui nous intéresse في هذا الفيديو هذا كما قلت هو اننا غنمشيو غنشوفوا لي زيكزامبل ديال لي كيسام اللي كيتحطوا في ليكزامان بالنسبه للأوتوماتيك، اوبسيون الكترونيك والاوبسيون اوتوماتيك. الوغ اي سيرتو لوبسيون الكترونيك. اذا غنمشيو نهبطوا نيشان نهبطوا معايا حتى الكيستيون اشوا ملتيبل. كتلقاو هنا كيستيون، كتلقى كيستيون اشوا ملتيبل، وكتجي لهنا كاين عندك هنا الالكتريسيتي، كتجي الالكترونيك. غنجيو لهنايا تقلب هنايا راه غتلقى سيستيم كوموندي اون بوكل فيرمي، وكاين سيستيم اسيرفي نيميرو 1 وكاين سيستيم اسيرفي نيميرو 2. هاد ثلاثه فيهم لي زيكزامبل ديال لي كيستيون شوا ملتيبل اللي تحطوا في ليكزامان. Alors par exemple ندخلوا للسيستيم كوموندي اون بوكل فيرمي. On clique
في هذا السيستيم كوموندي اون بوكل فيرمي. اوكي مزيان، ها هو دخل، ها هو السيت كما كتشوفوا، هو كيو سي ام سيستيم كوموندي اون بوكل فيرمي. باغ اكزومبل ها هو الكيستيون كاين 1 sur 5 هنا، كاين في هذا السيستيم كوموندي اون بوكل فيرمي في 5 كيستيون. انا 1 sur 5 سيستيم كوموندي اون بوكل فيرمي. هما كما كتشوفوا اكزاكتومون داكشي اللي كتشوفوا هنايا تقريبا نفس الحاجه اللي كتحط في عندكم في الاكزامان، وداكشي اللي درتو تقريبا راه نفسه. غنشوفوا لهاد لي 5 كيستيون نحاولوا نجاوبوا عليهم. باغ اكزومبل هنايا عندكم الاونطري كونسين، دائما هذا الشيء اللي تيكون هنايا يعني في الاونطري تسمى الكونسين، وهذه البوكل دوبسيرفاسيون ولا بوكل ديريكت، هذه بوكل دو روتور، هذه بوكل دو روتور. هذا ليغور دائما سكون دون لونطري موا سكون دون لا سورتي، دائما داكشي اللي تيكون عندنا في لونطري موا داكشي اللي تيكون عندنا في السورتي. الوغ هنايا il s'agit d'un système commandé. هنا واش il s'agit d'un système commandé واش اون شين اوفير ولا اون شين فيرمي. وإلا ما عرفتيش لا ريبونس كدير جو نو سي با. مازال غنهضر على جو نو سي با باش ما تمشيوش ديروا اللي ما عرفتوش شي حاجه ما ديروش، ما تمشيوش تجاوبوا او عليها نسميو باش انكم ديروا جو نو سي با، حيت كاين لي موا. الوغ هنايا نرجعوا لا كيسيون ديالنا. il s'agit d'un système comme on dit bien sûr. هنايا راه كتشوفوا في هاد لا بوكل اللي عندنا هنايا، عندنا لا بوكل دو روتور، وهنايا راه فيرمي، دونك راه سيستيم فيرمي اون شين فيرمي. دونك اون شين فيرمي ونكليكو بحال هكا نجاوبو، ندوزو لا كيسيون الاخرى. نفس البوكل عندنا هنا، نفس البوكل فيرمي، نفس الشيما، دونك ميم شيما ما تغيرش. وكان عندك هنايا عطاك لي دوني كونسين دي فولت، وعندك اش ايكال 100 tours par minute par volt, ou K égale à 0,002 volts minute par tour. La transmittance c'est la fonction de transfert de la chaîne directe, et la transmittance de la chaîne directe. La transmittance de la chaîne directe هي H، هي هذه H. donc H كتساوي شحال؟ كتساوي 100 tours par minute par volt. هي هذه كنديروا عليها كخوا بحال هكا، وتندوزو لهاد لا كيسيون اخرى. La question 3, la question de même schéma, donc la transmittance de la chaîne de retour, la transmittance de la chaîne de retour, donc la transmittance ou la fonction de transfert il y a K, ou K égale à 0,002 volts pour minute par tour. Alors on va dire 0,0, la réponse 0,002 volts minute par tour. Ou la question 4. La question 4, même schéma, donc la fonction de transfert de la boucle ouverte et d'abord la fonction de transfert de la boucle ouverte. Et la boucle ouverte هو ان لا بوكل اوفيرت دائما ملي كتسمع لا بوكل اوفيرت عطاو هما لا بوكل فيرمي. هنايا لا بوكل اوفيرت تلقى واحد جوج شريطات بحال هكا هنايا، ولا بحال قلتي تقطع هنايا، تنقطعوا هذا الفيل هذا اللي طالع هنا، تنقطعوه بحال كتقطعوا من هنايا، تقطع هذا لو فيل هنايا، هذا لو فيل ما عندناش هذا الغوتور، ما بقاش لاصق هنايا، تقطع تقطع بحال هذا الكا كتجيبوها لهذا الجي كنحطوه هنايا كا بحال تنجيبو هذا وتنجيبو لهنا وكا كتولي هنايا. دونك ديك الساعات ملي تكون كا هنايا ولا ملي تنقطعوا هذا الفيل هذا تيكون عندنا لا فونكسيون ترانسفير اون اوفيرت هي هاد اش فوا هاد كا، اش فوا كا. الا مشينا حنايا درنا اش هي 100 تو بار مينوت فوا فولت فوا كا فوا 0,002، الا مشيتو درتوها فغتلقاو هي 0,2 ou bien sûr sans unité parce que on a tour par minute fois volt, on a volt fois minute par tour. C'est simplifié, on a les unités donc sans unité. Alors on passe à la question 5. La question 5 toujours le même schéma et on a les données هنايا عندنا نفس les données اللي عطاونا من قبيله. la sortie vaut هنايا la sortie هنايا هذا هو لا سورتي. دونك هاد لا سورتي شحال يساوي شحال كيساوي. باغ اكزومبل نفترضوا انني ما عرفتش لا ريبونس، مشيت كالكوليت وما لقيتش لا ريبونس اللي كاينه هنا وما عرفتهاش، ما نمشيش نجاوب، ما خصنيش نمشي نجاوب، ما خصنيش نجي هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي.
ما خصنيش نجاوب، حيت الا جاوبت كتنقص ليا هنايا كاين هنا بون ريبونس 4 بوان، موفيز ريبونس موان 0.5 بوان، جو نسي با 0 بوان. دونك الا عرفت لا ريبونس جاوبت عندي 4 لي بوان، موفيز ريبونس عندي موان 0.5 بوان، وعندي جو نسي با عندي 0 بوان. دونك من الافضل الا ما عرفتش غنمشي ندير ما عرفتش الجواب، من الافضل غنمشي ندير جو نو سي با وغناخذ زيرو، احسن ليا من انني نجاوب خطا وناخذ الموان. وهذا الشيء غير في هذا الدوسيت هذا. اما في الكونترول اللي غدوزو فتيكون عندكم البون ريبونس باغ اكزومبل 1 ولا 2، والموفيز ريبونس يكون عندكم موان لا مواتي ديال هذيك النقطه اللي عندكم. باغ اكزومبل لا كيسيون اللي كان على 2 موفيز ريبونس راه موان 1. وكاينين الناس اللي تيجاوبوا مزيان، تلقى مجاوب على بزاف ديال لي كيسيون مزيان وتيجيب ديك 14، وتلقى عنده واحد 4 ديال لي كيسيون ولا 5 كيسيون قدر فيهم مشى قدر فيهم، وهذوك اللي قدر فيهم تيمشي تيجاوب غير بازار بحال هكاك. هذوك لي كيسيون تيهبطوا ليه النقطه تيجيب 9 ولا 8. دونك من الافضل الكونساي اللي غننصحكم انايا هو انكم ما تمشيوش تجاوبوا الا ما عرفتوش، ديروا جو سي با احسن لكم. بحال دابا هذا راه الجواب اكزاكت هو هذا، ولكن انايا غندير ما عرفتش. باغ اكزومبل مشيت بغيت نجاوب ما عرفتش، غندير جو نو سي با، اللي تعمدت انني نديرها باش تشوفوها جو نو سي با، وغنمشي ندير ريزولطا. ملي كدير ريزولطا كيعطيك الصحيح ديال هادشي اللي درتي، واش صحيح ولا ماشي صحيح. تندير ريزولطا تيقول لي راه باقي لك واحد لا كيسيون ما جاوبتيش عليه هو هذا، ندير اوكي ماشي مشكل، يعطيني الريزولطا ديالي. دونك جيسبيغ باش انه يدوز باسكو الكونيكسيون شويه ثقيله. دونك اون اتون. Alors bien, c'est bon. Alors le résultat du QCM, système commandé en boucle fermée. Alors le résultat durée du test, durée les 12 tests, 7 minutes et 48 secondes. Nombre de bonnes réponses, on dit 4 bonnes réponses. Maintenant, les questions كانوا 5 questions. Nombre de mauvaises réponses, on dit 0. وواحد ما جاوبتش عليه درت جو نسي با، وعندي 16 sur 20. 16 sur 20 على هاد لي كيسيون دابا اللي جاوبت عليهم. وها هو النوت ديتايي، هما لي نوت ديتايي في هاد الطابلو هذا. عندك كيسيون، عندك فوتر ريبونس اللي جاوبت انايا، لا ريبونس لا بون ريبونس، وعندك لي بوين، وعندك التوتال هنايا. لا بون ريبونس في كيسيون 1 هي بي صحيحه عندي، في كيسيون 2 هي ا صحيحه، في كيسيون 3 هي بي كوريكت، في لا كيسيون 4 هي سي كوريكت، ولا كيسيون 5 انايا جاوبت جو نو سي با ولا بون ريبونس هي ا وحاطين فيها 0 وعندي 16. افترضوا انايا مشيت درت هنايا شي ريبونس اللي ما صحيحاش، ما عرفتش انا مشيت قدرت وجبت شي حاجه من شي وحده ما صحيحاش، غتنقص لك واحد 0.5 هنايا. دونك انا من الاحسن ما عرفتيش لا ريبونس ديال جو نو سي با. الوغ الا بغيت نعرف نشوف بالضبط لي ديتاي وداكشي كامل غنهبط، كتهبط شويه هكا كتلقى الكوريكسيون هي هادي، تلقى الناس اللي جاوبوا هنايا جو سي با، الناس اللي جاوبوا اون شين اوفير، الناس اللي جاوبوا اون شين فيرمي بيان سور لا ريبونس جوست هي اون شين فيرمي، و 92% ديال الناس جاوبوا هاد اون شين فيرمي. وكتهبط كتشوف كاع انسي دو سويت لي كيسيون ديالك بحال هكا، هما كاينين حتى الاخر، كتلقى تشوف فين درتي خطا وتشوف الاخطاء ديالك وهاد. دونك غنرجع دابا مزيان شفتوا معايا الطريقه ديال البرانسيب ديال كيفاش نخدموا في هذا السيت هذا. دابا غنرجع نوريكم مازال هذوك الاخرين اللي بقاو عندنا باش حتى هما تمشيو تقادوهم. دونك الا كملتي من هذا السيستيم كوموندي اون بوكل فيرمي غتمشي للسيستيم اسيرفي نيميرو 1 حتى هو غديرو حتى هو فيه نفس الحاجه كونسيرنون لي سيستيم اسيرفي نيميرو 1، وكاين لي سيستيم اسيرفي نيميرو 2 حتى هما كاملين هادو عندكم في ليكزامان ولي اكزامبل دي كيسيون اللي تيتحطوا في ليكزامان. الو الا مشيتي انك ضبطتي الكور ديالك مزيان و عاود راجعتي مزيان داكشي اللي عندك في التيدي وضبطتيه وخدمتي في هذا السيت هذا، هاد لي زيكزامبل اللي كاينين تقريبا راه نفس تقريبا الحاجه كتحط في ليكزام، فاكيد انك ما تلقاش مشكل اللي vous n'allez pas trouver du problème le jour de l'examen. وتتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في ليكزامان ونستافدوا الماكسيموم في هذا الكونفينمون وما نبقاوش غير ناعسين وتنضيعوا في الوقت. او تتمنى
ان شاء الله تستافدوا في هذا لو كونفينمون وتراجعوا الدروس ديالكم مزيان، وبون شانس، وما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.